السلام عليكم. اليوم في شهيوات ام وليد ان شاء الله راح نديرو حلوة سهلة وبزاف بنينه وما فيهاش البيض، يعني الاخوات تاني اللي يحبوا الوصفات بلا بيض راح تساعدهم بزاف هذه الوصفة. واش فيها هاد الحلوة هذه؟ فيها 500 غرام تاع la margarine تكون طرية، 500 غرام مارغرين طرية، كاس تاع السكر glacé، زوج خميره الحلوة، مغرف كبيرة تاع la vanille، وعلبة تاع حلوة الترك. هذه بالنسبة للعجينه. حلوة الترك فيها 130 غرام، يعني كاينين في الاسواق تاعنا حنا هاد العلب الصغيرة هذه. نبدا مباشرة في طريقه التحضير. هي واش ندير؟ la margarine ندير لها السكر glace اللي هو كاس، ندير لها la vanille، نخلط هاد المقادير مع بعض. اذا نخلط السكر و la margarine مع بعض. حتى يدخل مليح هذاك السكر في la margarine تاعنا و la vanille بطبيعة الحال، تعطيها ريحه يعني شابه. من بعد واش ندير؟ نزيدو حلوة الترك هذه، نجرب كيفاش نفتتها بيدي. خيروا النوعية اللي تكون مليحة، يعني ما تجيبوش هذيك اليابسة هذيك، كاين انواع هذه يعني تعجبني بزاف هذا النوع هذا تاع حلوة الترك. بما انه حلوة الترك حلوة، على هذا درنا في 500 غرام درنا كاس سكر glace فقط، لانه حلوة الترك راها حلوة. اذا نفتتها بيدي وندخلها مع la margarine تاعنا باش تطلق البنه تاعها. نخلطها مليح، تتولي كامل منسجمه مع بعض، ونفتو هذيك حلوة الترك بيدينا. من بعد نزيد كمية تاع الفرينة. اذا نديرو كمية الفرينة ونحط الخميره اللي هي 2 كيس تاع الخميره تاع الحلوة، 2 اكياس تاع الخميره بهذه الطريقة. ونبدا نلم في العجينة تاعي غير بالعقل كما رانا نشوفوا. نديرو الفرينة ونلم العجينة تاعي. اذا هاي العجينة تاعي لميتها، خدات لي حوالي قريب كيلو تاع الفرينة، يعني بقات كمية قليله فقط تاع الفرينة. الان واش راح ندير؟ راح نبدا نشكل في العجينة تاعي، نشكلها صبيعات. نحكم un moule، ماشي شرط ندهنوه لانه العجينة يعني فيها يعني نسبه مليحة تاع الدسم. اذا نسعفي العجينة غير بالعقل، لانه لو كان ما تكثريلهاش الفرينة راح يهبط لك في الكوشة، يعني كي طيبيه في الكوشة راح تهبط لك الحلوة وما تجيكش كيما كي حابة نتيا. اذا نشكلوهم على شكل صبيعات، ندو القيس تاع صباحتينا هادو 4، يعني هذا هو القيس تاع الحبة تاعنا. اذا نخدموهم بهذه الطريقة، ها هي حبه، نحطوهم في السنيوه. نزيد نشكل معكم حبه اخرى. المهم عينكم ميزانكم بهذه الطريقة، تشكلوهم مليح بهذه الطريقة. نحكموا العبر تاع صباعتينا 4، هذا هو القيس تاع الحبة تاع الحلوة تاعنا. نزيدو حبه اخرى وندخلوها الفوق على 180 درجه، يعني غير تشوفيها ولا دوغي من تحت، ماشي شرط تحمر الحلوة من الفوق. نحوها من الكوشة ونخلوها تبرد باش نكملوا لها التزيين تاعها بهذه الطريقة. رانا نشوفوا ها هما الصبيعات تاعنا، غير بالعقل خدمي الحلوة تاعك. اذا انا حنكمل كامل الحلوة تاعي وندخلها طيب في الفوق 180 درجه، تشوفوها دوغي من تحت نحوها. اذا هنا الحلوة تاعي راهي طابت. ملاحظة فقط، حتى تبرد مليح باش تنحيها من السنيوه، لانها كي تطيب راح تكون شوية يعني طريه، لكن كي تبرد راح تشد روحها. ها هي الحلوة تاعي طيبه. التزيين تاعها كيفاش راح يكون؟ راح نحتاج حوالي رطل تاع الكاوكاو اللي حمصته وطحنته كما رانا نشوفوا. راح نحتاج les caissettes بالطول باش يجينا الحبة على حساب les caissettes تاعنا. راح نحتاج علبة تاع معجون مربى المشمش وعلبة تاع حلوة الترك 130 غرام. واش راح ندير؟ اول حاجة راح نحط حلوة الترك تاعي في طبسي. تبعوني مليح معنا نشوفوا الطريقه، نسيي كيفاش نفتحها. نبدا ندير عليها في المعجون بشوية، ندير شوية فقط في الاول. هنا كاين انواع تاع المعجون، كاين معجون اللي يجي شوية جاري، هذاك راح يساعدك في الخدمة، وكاين المعجون اللي يجي جامد، هذاك اللي يجي جامد لازم نزيدوا له شوية تاع المزهر، نخدموه غير بالعقل. هذاك حلوة الترك مع المعجون راح تولي لنا une crème، تولي لنا كريمة، تجي بزاف بنينه هاد الحلوة هادي. جربوها، العيد الكبير راهو قريب، ولا عندك اي مناسبة ولا تحبي تديها في يدك، راهي حلوة بزاف شابه. كما نشوفوا نسي كيفاش نفتح هذاك بالمغرف هذاك الحلوة الترك هذيك، ما نخليهاش حبيبات. اذا نكمل كامل المعجون تاعي نديرو. هكذا باش نغيروا شوية في الحلويات تاعنا الجافه. انا نحب بزاف الحلويات الجافه اكثر من الحلويات يعني تاع الاعراس، نحب بزاف هادوما. الان واش راح ندير؟ راح نفتح les caissettes تاعنا، نبداو في العملية تاع التزيين تاع الحلوة تاعنا. نحطوا les caissettes تاعنا، الحبة الاولى نبدا نزين فيها. واش ندير؟ نحكم الحلوة تاعي، اذا نمشي عليها كامل هذاك الخليط. من الاحسن يعني تقدروا تستعملوا un pinceau، راح تجيكم العملية سهلة بزاف باش ما ترفدناش بزاف. ولازم تنحوا هذاك الفائض تاع المعجون بحلوه الترك بهذه الطريقة، ونديروها في الكاوكاو، نرمدها في الكاوكاو كما رانا نشوفوا، ونديرها في les caissettes. ها هي الحلوة تاعنا. نزيدو حبه اخرى لما لا. اذا نعمل بهذه الطريقة باش الحلوة تاعنا ما تجيش رافده بزاف، نقصوا هذاك الفائض هذاك بالمغرف بهذه الطريقة. نعاود نشدها منا ونزيدو الجهة التحتانيه تاع الحلوة تاعنا. ها هي الحلوة تاعنا، نغمدها نديرها في les caissettes. اذا انا حنكمل الحلوة تاعي كامل ونرجع لكم فيما بعد ان شاء الله. اذا ها هي الحلوة تاعي واجدة، درتها في المعجون بالحلوه الترك في الكاوكاو مطحون، تجي روعه هاد الحلوة. نتمنى انكم تجربوها لانها بزاف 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 بنينه. ولا عجبتكم الوصفة تاع اليوم ما عليكم غير ديروا j'aime la vidéo، تشاركوا في القناة يصلكم الجديد، والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديدة، والى اللقاء.